السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هاقدّم لكم فاهيتا بطريقة سهلة وبسيطة وتتبيلة ولا أروع والطعم خرافة، وإن شاء الله هتكون المكونات معانا. أنا جِبت صدور فراخ قطّعتها شرايح زي ما حضراتكم شايفين كده، بعد ما غسلتها كويس ونضّفتها كويس، وهنا بصل شرايح وفلفل ألوان شرايح أخضر وأحمر، ومعايا طماطمتين متقطعين شرايح وعصير ليمون وزبادي، وهنا نص معلقة بهارات ونص معلقة بابريكا ونص معلقة كركم ونص معلقة فلفل أسود، وهنضيف البهارات على الفراخ على صدور الفراخ، وهنقلب المكونات كويس مع بعض. أنا هنا يا جماعة بتبلها الأول كويس علشان خاطر تشرب من التتبيلة وتدي طعم جميل، وهنا هنسيبها على جنب، وإن شاء الله هننزل بالزيت، وهنزل بمكعب زبدة، وهننزل بعد ما الزيت والزبدة يسخنوا كويس هننزل عليهم بالفراخ. انا بسيبها هنا يا جماعة لمدة دقيقة لحد ما اما اجي اقلب تكون سهلة معايا في التقليب. انا هنا بس بوزعها وهسيبها حوالي دقيقة وبعدين هرجع اقلب تاني. ايوه كده زي ما حضراتكم شايفين كده بقت سهلة معايا. وهنا يا جماعة انا بقلب كويس، وزي ما حضراتكم شايفين احنا يعني انا بسيبها لمدة حوالي يعني ممكن 10 دقايق معايا لحد ما زي ما حضراتكم بتاخد لون زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنا خلاص انا هطلعها. الالوان بتاعتها بسم الله ما شاء الله زي ما حضراتكم شايفين جميلة جدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهنا انا شلت كله، وان شاء الله هننزل بشرايح البصل. وهنا يا جماعة انا بنزل بحوالي ربع معلقة ملح بتدبل معايا البصل بسرعة. انا هدبل البصل يعني حاجة بسيطة، وهننزل زي ما حضراتكم شايفين، وهنزل عليه بالفلفل. هنقلب المكونات مع بعض كويس. وهنا انا سايباها على النار يا جماعة، وهنا ان شاء الله هنعمل مع بعض التومية. وانا قلت هعمل التومية معاكم برضو عشان تبقوا شايفينها معايا. انا هنا هنزل بحوالي 3 معالق نشا، وهنا هنزل عليهم بحوالي كوباية يعني كوباية ونص مية او كوبايتين مية، وهنقلب كويس مع بعض. وهنا هنرفعها على النار وهنتن نقلب فيها كده زي ما حضراتكم شايفين. وهنا ان شاء الله انا هنزل بالفراخ بعد ما دبلت البصل والفلفل كويس مع بعضهم، يا دوبك خدوا تتبيله. وهنا نزلت بالفراخ وبقلبها زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنا خلاص انا بعد ما النشا زي ما حضراتكم شايفين بصوا يعني بسم الله ما شاء الله، هي اكنها مهلبيه. وهنا نزلت بالطماطم على الفراخ والبصل والفلفل. وزي ما حضراتكم شايفين كده يا جماعه انا هنا هنزل بمعلقه ملح مبهر. انا كده ظبطت الحدق بتاعها خلاص كده تمام بالنسبه لي. وهنا هنزل بعصير الليمون. وهنا هنزل بمعلقه زبادي، وهنقلبهم كويس مع بعض. هي كده خلاص تعتبر استوت معايا يا جماعه. انا بنزل بالزبادي يعتبر اخر حاجه بنزل بيها، وهنسيبها حوالي يعني 5 دقايق. هنا خلاص هي بسم الله ما شاء الله تعتبر خلاص استوت وجاهزة معايا زي ما حضراتكم شايفين. وهنا بقى يا جماعة ان شاء الله هعمل جنبها رواق بلبن، عشان انا مش بحب العيش مش بحب الرواق بتاع الصاج او العيش الصاج بمعنى اصح. فانا هنا ان شاء الله هعمل رواق بلبن. فهنا معايا علبة زبادي، وان شاء الله انا المية مظبطة الحدق فيها، حاطة نص معلقة ملح فيها مظبطاها زي ما حضراتكم شايفين. وهنا معايا مكعبين زبدة انا مسيحاهم.
يعني نص كوباية زيت على زبدة، يعني ده زيت وزبدة الاتنين مع بعض. وهنا هنزل بكوباية الزبادي، وان شاء الله هنبدأ نعجن مع بعض. يعني هنا المكونات معايا دقيق ومية وملح ونص كوباية زيت بزبدة، وكوباية زبادي يا جماعة. المكونات كلها انا زي ما حضراتكم شايفين كده بتن اعجن فيها لحد ما تبقى بسم الله ما شاء الله. شايفين القوام بتاعها؟ يعني هي بسم الله ما شاء الله كده، لا بتلزق في ايدي ولا في اي حاجة. انا عجنت كويس، وان شاء الله هسيبها ترفع كويس، يعني تستريح مع ان شاء الله. وبعد ما تستريح هنبدأ نشكل العجينة. انا هنا ان شاء الله هعصها يا دوبك، يعني حبة زيت وهسيبها ترتاح. وهنا ان شاء الله على ما العجينة ترتاح، هنا احنا ان شاء الله هنعمل التومية. خلاص كانت المهلبية او النشا بردت معايا، فهنزل عليها بإذن الله. هننزل بها في البولة، وهنا هنزل بكوباية زبادي يا جماعة، وهنزل بفصين توم، هنفرم عليها فصين توم. وهنا هنزل برشة ملح، وهنزل بمعلقتين خل زي ما حضراتكم شايفين. وهنا هنزل بعصير ليمون. انا هنا نزلت بالمكونات في الخلاط، ونزلت عليهم بحبة مية كمان عشان يديني قوام كريمي. وهنزل عليهم بحوالي معلقتين زيت، دي اخر حاجة ما بنزل بيها. وزي ما حضراتكم شايفين كده يا جماعة، بسم الله ما شاء الله، شايفين القوام بتاعها عامل ازاي؟ يعني بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. بصوا، وطعمها جميل جدا واجمل من بتاعة المحلات. وكده هي جاهزة معايا، بسم الله ما شاء الله. زي ما حضراتكم شايفين القوام بتاعها عامل ازاي؟ اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. وهنا ان شاء الله العجينة خلاص ارتاحت معايا. هنبدأ ان شاء الله نشكلها زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنا يا جماعة بعد ما خلصتها كلها تقطيع كور زي بعضها بالظبط، بسم الله ما شاء الله، زي ما حضراتكم شايفين. هنسيبها برضو تستريح، وان شاء الله هنبدأ نشتغل فيها مع بعض. وهنا يا جماعة انا خلاص هبدأ ان شاء الله ابططها، وان شاء الله هبدأ اخبيز. انا قلت اوريكم، يعني حتى لو اول حاجة هعملها هوريها لكم بس، وبعد كده ان شاء الله نشوف بعد ما نخلص خبيز مع بعض. انا هنا بدأت ان شاء الله بفرد بالسريع زي ما حضراتكم شايفين، وما بتاخدش وقت، وسهلة معايا وبسيطة، وطعمها اجمل بكتير قوي من العيش الصاج. وهنا ان شاء الله هنخبز مع بعض وهوريكم. انا هنا بدأت كده في الخبيز ان شاء الله، وبيبقى طعمه جميل جدا يا جماعة. انا في الاغلبيه انا بعجنه بلبن، بس انا ما كانش عندي لبن، فعجنته بزبادي زي ما والزبادي كمان جميل جدا برضو، بيديها طعم وبيديها طراوه. هنا انا بوريكم بس اول دور معايا كده ان شاء الله. بصوا الجمال، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. زي ما حضراتكم شايفين كده، بسم الله ما شاء الله. وحاجه انا اللي عاملاها بايدي، وافضل بكتير من الحاجات اللي بنشتريها من بره يا جماعه. وهنا خلاص بعد ما خلصت خبيز، بصوا بسم الله ما شاء الله جميل جدا. بصوا شايفين الطراوه بتاعته عامله ازاي؟ يعني حاجه بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. زي ما حضراتكم شايفين كده، والطعم والريحه جميله جدا. وهنا ان شاء الله هنبدأ نعمله مع بعض سندوتشات. هنعمل مع بعض سندوتشات وهتشوفوا مع بعض. انا هنا حطيت الاول توميه، وهنا ان شاء الله بطاطس، وهننزل عليها بالفاهيتا.
الريحة يا جماعة بسم الله ما شاء الله جميلة جدا، الريحة خرافة، والألوان شايفين الألوان تحفة تحفة بجد، زي ما حضراتكم شايفين كده. وإن شاء الله السندوتشات ديت أنا هنزل بيها في طاسة على النار زي ما حضراتكم شايفين كده. أنا حمصتها الأول أو حطيتها على في طاسة على النار، خدت معايا اللون ده زي ما حضراتكم شايفين، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، مقرمشة من بره وطرية من جوه، بصوا الجمال، يعني اللهم بارك بسم الله ما شاء الله. يعني زي ما حضراتكم شايفين كده الجمال، يعني عاملين جنبها سلطة ومعاها ليمون معصفر، وطبعا يعني بسم الله شايفين المنظر من جوه شكله عامل ازاي، جميلة جدا جدا، شكلها تحفة بصراحة. بصوا ده الشكل النهائي يا جماعة بعد ما خلصنا، بصوا الجمال، يعني حاجة بسم الله ما شاء الله أفضل من اللي بتشتريها من بره بكتير، وحاجة حضرتك عاملاها في البيت نظيفة لولادك زي ما حضراتكم شايفين كده، يعني بسم الله ما شاء الله جميلة جدا، والريحة وطعم تحفة، وعملت العيش بإيدي وعملت كل حاجة بإيديا أفضل من ما اشتري حاجات من بره، يعني بألف هنا وشفا يا رب، بألف هنا وشفا، يعني حاجة يعني جميلة جدا. إن شاء الله لو الفيديو عجبكم يا جماعة ما تنسوش الاشتراك في القناة، وما تنسوش اللايك، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وما تنسوش تشيروا الفيديو يا جماعة عشان أكبر قدر من الناس يستفاد منه. ودمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.